خنجر باليستي طائر لا مثيل له في العالم، يصيب هدفه بدقة متناهية، قادر على مسح الدروع الصاروخية الأمريكية من على وجه الأرض خلال ثوان معدودة. أثار مخاوف الغرب بسرعته التي تجاوزت 10 أضعاف سرعة الصوت. وصفه الرئيس الأمريكي بايدن بأنه جحيم من المستحيل إيقافه. ظهوره في الحرب الأوكرانية حمل رسائل تهديد واضحة للغرب وواشنطن من القيصر بوتين. المئات من صواريخنا ستكون في الجو وسيكون من المستحيل إيقافها. في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نستعرض لك مراجعة شاملة لصاروخ الخنجر الروسي، سلاح بوتين الذي أعجز الغرب والولايات المتحدة. كينجال أو الخنجر صاروخ روسي هايبرسونيك باليستي لا يرحم، يمكنه تدمير أي هدف بري أو بحري، ولا يمكن لأي هدف النجاة منه. قاتل السفن الحربية وحاملات الطائرات ومنظومات الدفاع الجوي ومحطات الرادار. في 9 مايو أيار عام 2019 الذي يوافق عيد النصر الروسي على النازية، تم كشف الستار عن صاروخ كينجال، وخرج الرئيس الروسي فلاديمير بوتين شخصيا للإعلان عن هذا السبق والتطور العسكري الذي لم يسبقهم إليه أحد من المنافسين كالولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا وبريطانيا وألمانيا، وحتى جمهورية الصين التي تتميز بصناعتها الصاروخية المتقدمة. كيف يعمل صاروخ كينجال؟ قبل الخوض في تفاصيل قدرة صاروخ كينجال، نود التذكير بالمهمة التي أوجد لأجلها، حيث تكمن مهمته الرئيسية في إنهاء عصر حاملات الطائرات التي تتغنى الولايات المتحدة بأسطورها ذاك، كما يمكنه ضرب كافة الأهداف العائمة كالسفن الحربية والطرادات والمدمرات وناقلات النفط وسفن الشحن، وضرب الأهداف الساحلية والأهداف البرية الواقعة ضمن نطاق 3000 كيلومتر، على وجه التحديد مقرات القيادة العسكرية ومحطات الاتصالات ومنظومات الدفاع الجوي. يبلغ وزن الرأس الحربي القتالي لصاروخ كينجال 500 كيلوغرام، وتأتي بإصدارين، الأول من المواد الثقيلة شديدة الانفجار، والثاني رأس نووي بقدرة كيلو طن بدلا من الرأس الحربي 300 تقليدي، ويبلغ أقصى مدى له 3000 كيلومتر عندما يحمل أخف رأس حربي. ويتم إطلاق الخنجر الروسي عادة من 3 منصات جوية، الأولى بواسطة الطائرات الاعتراضية ميغ 31، والثانية بواسطة القاذفة تو 22، والثالثة بواسطة المقاتلة الشبحية الروسية الشهيرة سو 57، ما يمنح الخنجر سرعة تحليق فرد صوتية تصل إلى 12 ماخ، أي ما يعادل 13600 كيلومتر في الساعة، وهو قادر على تغيير المسار على امتداد تحليقه في كل من الاتجاهين الرأسي والأفقي. لماذا لا يمكن إيقافه؟ الحديث عن التخفي هنا من نوع آخر، ليس كما الحال في الطائرات الشبحية أو الرادارات العكسية أو أنواع الطلاء المشتت لموجات الرادار، ولا أي من تلك التقنيات، فسرعة الصاروخ وحدها التي تصل إلى 12 ماخ تتيح له العبور عبر موجات الرادار بسرعة هائلة تمكنها من قطع المسافة بين الموجة والأخرى دون أن تصطدم به الموجة، وقبل أن تنعكس الموجة إلى مستقبل الرادار يكون الصاروخ قد قطع موجات أخرى أيضا، ما يعني أن الرادار سيكتشف هدفا يظهر للثانية ويختفي لعدة ثوان. وهنا يظهر عامل القوة الذي يتمتع به هذا الصاروخ العنيف، حيث يشكل ضغط الهواء أمامه عند بلوغه سرعة 12 ماخ سحابة تعرف باسم سحابة بلازما، وبدورها تحجب الصاروخ عن موجات الرادار والإشعاعات والصواريخ النشطة بالتوجيه الكهروبصري، ما يجعله صاروخا شبحيا من الفئة عالية التخفي. وهناك عامل آخر يقف إلى جانب هذه الصواريخ، هو طيرانها على ارتفاع منخفض عكس بقية الصواريخ الباليستية، وبالنتيجة ستكون أحدث منظومات الدفاع الجوي في مواجهة هدف لا يمكن رؤيته أو تحديد موقعه أو توقع مساره، ومن المستحيل اللحاق به، ويكون الأوان قد فات الاعتراض. لا يمكن لأي هدف النجاة منه. يعتبر نظام التهديف أيضا من عوامل القوة في صاروخ كينجال، حيث يتم توجيه الصاروخ عبر 3 أنظمة،
هي نظام القصور الذاتي الذي تديره مستشعرات مدمجة في الصاروخ تمكنه من تحديد موقعه الجغرافي بشكل تلقائي، المماثل جلوناس، ونظام الملاحة العالمية، ونظام التلفزيون الذي يعتمد على مطابقة صورة الهدف التي يتم تزويد الصاروخ بها قبل إطلاقه مع الصور التي تلتقطها كاميرا مدمجة في الصاروخ. ويقوم كمبيوتر مدمج في الصاروخ بمطابقة البيانات الواردة من جميع الأنظمة ومقاطعتها مع بعضها البعض، وتحديد نقطة منتصف يتجه الصاروخ نحوها. بنسبة خطأ قالت روسيا أنها لم تتجاوز مترا واحدا، مما أثار شكوك المراقبين حول هذه النقطة. البدن والهيكل الخارجي. يبلغ طول صاروخ الخنجر الروسي 8 أمتار، ويبلغ قطره نحو 90 سنتيمتر، أما وزنه فيبلغ 7 أطنان، ما يميز الصاروخ الروسي بتصميم هندسي يسمح لكميات هائلة من الهواء بالدخول إلى المحرك لإتمام عملية الاحتراق، والهدف الآخر تمرير الهواء عبر هيكل الصاروخ، مما يؤدي لتقليل الاحتكاكات والمقاومة والحرارة. كما أن نوعية المعادن التي صنع منها الهيكل وقد تكون خليطا من عشرات المعادن أو رمال السيليكون والكربون، ما يجعل الصاروخ يتحمل درجات الحرارة التي قد تتجاوز 1000 درجة مئوية نتيجة الاحتكاك المباشر مع الهواء، وتحمي الرأس الحربي من الانفجار. التاريخ التشغيلي. خاض صاروخ كينجال أول مهمة واقعة في فبراير شباط من العام الحالي، حيث قصفت به روسيا العديد من المواقع العسكرية الاستراتيجية خلال ساعات الغزو الأولى وما عقبها من معارك. جدير بالذكر أن من أهم الأهداف التي أصابها كينجال في الحرب الأوكرانية عبارة عن مستودع تم إنشاؤه في العصر السوفيتي تحت الأرض على عمق 150 متر، وأعلن الجيش السوفيتي آنذاك إنه يمكن أن يتحمل ضربة نووية. إلا أن كينجال المزود بالرأس التقليدي شديد الانفجار اخترق الخرسانة بسمكة 150 متر، وفجر المحروقات وصواريخ توتشكا المخصصة للجيش الأوكراني، وذلك بفضل قوته الحركية الهائلة. ويعود مشروع إنتاج صواريخ الفرط صوتية الروسية إلى العام 1996، وفي العام 2017 أعلنت روسيا أنها اعتمدت 6 نماذج من صواريخها الفرط الصوتية. وفي العام 2018 أعلن الرئيس الروسي فلاديمير بوتين خلال احتفالية عيد النصر على النازية دخول صواريخ كينجال وأفانغارد وتسيركون في خدمة الجيش الروسي. لماذا ظهر كينجال في يوم النصر على النازية؟ لم يختر بوتين عيد النصر للإعلان عن تفوقه العسكري لمجرد أن ذاك اليوم يعتبر مناسبة وطنية سوفيتية، إنما هي رسالة تهديد مبطنة وجهها بوتين للعدو القديم الجديد ألمانيا، ومن في صفها على وجه الخصوص الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا وفرنسا وبقية الدول الأعضاء في حلف الناتو. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، ما تقييمك لمواصفات صاروخ كينجال؟ وباعتقادك هل تستطيع منظومة الدفاع الأمريكية أن تردعه؟